الوجبة ديال le menu. ها هي الوجبة ديال le menu، ها هي راه وجبات. نوريكم الطريقة ديال البيتزا ديال le menu. البيتزا اللي صوبت ب le menu. الطريقة ديال البيتزا ديال le menu. ها هي الخبزة ديال le menu، البيتزا ديال le menu. الدنجال تا هو ديال le menu. نوريكم الطريقة ديال الدنجال ديال le menu. ها هو معمر بالبيض. نوريكم الطريقة باش يجي واحد المذاق هائل. اول واحد في العالم كيوجب الدنجال ب le menu معمر بالبيض. ها هو البيض، الدنجال اللي معمر بالبيض كما تلاحظون الان. الوجبة هي وجبناها، كنقشروا منها le menu. نوريكم الطريقة ديال الشهيوات، بطل ديال الطبخ. هادشي باقي سخون. ها هو، ها الغطا، نحيدو الغطا. ها هو الدنجال معمر بالبيض، شهيوه طيبة مع الكفتة. كنضيفوا واحد القطرة ديال الماء، راه درنا العطش، نرويو العطش ديالنا باش كندوزو الوجبة ديال البيض و le menu. من اخطر الوجبات هذا الاسبوع. ها هو البيض معمر، الدنجال معمر بالبيض. هذا اللي الوسط راه البيض، داك اللي وريتكم. الخبزة ديال البيتزا، الخبزة ديال البيتزا اللي طيبت بيتزا معمره والباذنجان. الدنجال معمر بالبيض. اول واحد في العالم طيب البيتزا والدنجال كما تلاحظون الان. ها هو راه معمر بالبيض، هذا هو راه البيض كما تلاحظون مزيان. ها. واحد المذاق هائل، صاحب القوة البدنية، من أقوى الوجبات هذا الأسبوع. كنعد الفيتامينات. مع المشروبات. باقي سخون الدنجال. هذا راه بنين هاد الدنجال هذا هو. ها هي الخبزة ديال البيتزا، ها هو الباذنجان. هذا الباذنجان الصراحة مذاقه هائل. أول واحد في العالم وأحسن طباخ في الدنيا كيعمر الباذنجان بالبيض، ومن بعد نوض القوة الخارقة. نتسناه يبرد واحد شوية مع دقات السخونيه.